السلام عليكم، شحالكم؟ أنا ريم صاحبة منصة مسار هاب. جالسة أشتغل عليها to be honest، وصار لي فترة قاطعة من التيك توك عشان كنت أشتغل في هالمشروع. okay، هي منصة إماراتية، حاليا بتكون في الإمارات وبعدين إن شاء الله بنتوسع، بنشوف كيف يكون. فهي منصة تجمع بين ال creatives، المصممين، المبدعين مع الناس اللي بيشترون المنتج هذا، سواء كنتي مثلا مصممة بطاقة دعوة أو مثلا مصممة أو مصورة مثلا تعطين خدمات. كل شيء بيكون إلكتروني، ما في أي منتج ملموس، وهذا الشيء وايد كان مهم بالنسبة لي. بنات أو شباب، حطيت لكم link في ال bio، استبيان، يعني أسئلة اللي أنا صدق خاطري إني أعرفها، أعرف أجوبتها. فإذا تقدرون تحلون، يعني ما بياخذ منكم 3 دقايق، فوايد بيساعدني. وإن شاء الله كل يوم بنزلكم فيديو فيه معلومات أكثر عن هالمنصة. المنصة بعدها يبغالها تقريبا شهر لين ما أطلقها هي.